عظمة الله لا يعلمها إلا هو، ولكن الله جل في علاه يدلنا على عظمته بقدر ما تتسع له العقول، وإلا فإن عظمة الله لا يحيط بها ولا يعلمها إلا هو سبحانه وتعالى. وقد عرفنا الله بتعظيمه وعظمته. أسمعتم ماذا قرأ الإمام؟ هل تأملت في القرآن الكريم؟ هل نظرت بالآيات الباهرات؟ ترى عظمة الرب جل جلاله، ترى الربوبية كاملة، فسبحانه في علاه، سبحانه في علاه. نعم، كأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. من هو الله؟ الله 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 هو الرب، هو الإله، هو الواحد، هو الأحد، هو الرحمن، هو الرحيم، هو الملك، هو القدوس، هو السلام، هو المؤمن، هو المهيمن، هو العزيز، هو الجبار، هو المتكبر، هو التواب، هو الواسع، هو الكريم، هو العفو، هو القدير، هو اللطيف، هو الخبير، هو السميع، هو البصير، هو النصير، هو القريب، هو المجيب، هو الرقيب، هو الحسيب، هو القوي، هو الشهيد، هو الحميد، هو المجيد، هو المحيط، هو الحفيظ، هو الحق المبين، هو القهار، هو الخلاق، هو الفتاح، هو الودود، هو الغفور. عظمة الله لا يعلمها إلا هو، ولكن الله جل في علاه يدلنا